السلام عليكم خوتنا. جانا خونا هذا عنده MediaNav Symbol 2014، عاودنا له ال tactile هاوليك، زد طلعنا les cartes GPS 2019 و تونس 2021، هيا هاوليك ال map، وزدنا طلعنا ال mise à jour تاع ال système تاعو، كان 209 طلعنا له 0406 ايضا، وريقلنا له ال problème تاع الساعة هذاك اللي كان chaque fois ديريقلا له الساعة. هذه هي ومرحبا بكم خاوتنا.